جاي من امريكا عشان يجدد هنا. والله مكلف 220 الف. هذه كلها تجدد جديد وتركب على الشاص. استلم الموتر من الصدام للصدام على المفتاح، قهوة وشاهي 24 ساعة. حياكم الله. احنا اليوم عند غنيم واخوانه ما شاء الله تبارك الله، يملكون هذه الورشة اللي وراي وهم القائمين عليها، شغلهم بيديهم، يشرفون على السيارات اللي تجيهم. صارت السيارات اللي تجيهم مو بس هنا في السعودية، صارت بل من دول خارج السعودية يحطون سياراتهم عند غنيم واخوانه ويتوكلون، لانه شغلهم دائما مضمون. الشيء اللي يفرحنا الشباب الموجودين هنا يشتغلون شباب سعوديين، وهم اللي مطلعين على كل التفاصيل صغيرة وكبيره. اليوم خلينا نتعرف على قصة غنيم واخوانه. حياك الله ابو حسن، تقارير متميزة دايم. والله بداية الفعلية من عام 1427. والله لا، انا اشتغل بيدي والله مع العمال، سواء سمكرة البوية اشرف عليا، ميكانيكا اشتغل بيدي مع العمال الحمد لله. حتى اخواني كانوا يشتغلون معي. برضو بالسمكره والبويه. السمكرة والبوية والميكانيكا، تعديل السيارات. والله زباين الله الحمد مناطق المملكة ومن دول الخليج كافة. من دول الخليج. الكويت، الامارات، البحرين، كلها الحمد لله. الحمد عندي سياراتهم واشتغل عليهن، صينهن، جددهن كامل، ونسلموا موتر وجاهز. وكيف عرفوك اللي بالدول هذه؟ من الزباين والشغل الزين، تخبر يجذب الواحد. عندي سيارات جاية من امريكا، طبعا اكثر المواتر اللي عندي تجي من امريكا، وعندي مواتر الحين موترين جاية من امريكا، صاحب المواتر موجود بامريكا مستقر، تجديد كامل. وانا استلم الموتر كامل، الموتر مصفح، حوله رفرف، نجدد الموتر من الصدام للصدام على اللون المطلوب اللي طالبه الزبون، وسلموا الموتر جاهز. كم ياخذ هالسياره واحدة؟ شوف وقت الشغل ما يبطي عندي، بس احنا مشكلتنا بالقطع هي اللي تاخر، لان طلبيتها من امريكا تاخذ وقت. يعني تستلم السيارة انت شخصيا من الصدام للصدام؟ استلم الموتر من الصدام للصدام على اشرافك و باشرافي كل شيء على المفتاح، واطلع عليه واجربه وافحصه ويجلس معي مده، وبعدها استلمه الزبون جاهز كامل. بعد التجديد ترتفع الاسعار ولا؟ أكيد. جموس. اكيد اسعار يعني نقول خيالية شوي، والشغل الزين يفرض نفسه، وعلى حسب القطعة اللي تحط بالموتر. هذه هواية. هواية الجموس، لاني على قولتهم من يوم انا صغير كنت بالورشه مع الوالد الله يرحمه. الله يرحمه. وكان السيارات الامريكية معروفة. عندي الشغل السمكره والبويه والسيارات الحديثة موجود لله الحمد، لكن الكلاسيك هواية. الموتر هذا البحري هذا البحري مكلف 220 الف، طبعا مع شحنه من امريكا وقيمه الموتر. موتر مشري من امريكا، مصدر من امريكا، وقيمه شغل الورشة وقيمه القطع اللي حطيناها بالموتر مكلف 220 الف. في مواتر تكلف اكثر. عام 1427 لله الحمد وانا موجود هنا وشغال. لا والله بالعكس، الا افتخر وشرف وجالس المحلي واشتغل والله الحمد، ما بعيب ولا حياة ابدا ابدا، الشغل مو عيب. ما شاء الله من الغرائب عند غنيم انك تشرب الماء بقير الجمس، ترى هذا قير جمس. والله فكرة هالمجلس من حبي للصناعية، من هالحديد، من حديد هالسيارات، نجمع وقت الفضوة، نصلح. هذا stand حاطه للفناجير والاكواب، هذا spare، spare فورد قديم. عندك هذا header، headers هذا قزوز سيارة، طبعا حاط له اضاءة انا. عندك هذا ريديتر، هذه وجهيات جمس، طبعا انا قاصه ومصلحه قواعد ومركبه مثبتة بالمجلس. ما شاء الله ما شاء الله. اي الحمد. والله القهوة والشاي 24 ساعة لله الحمد. ما شاء الله. اللوحات الفنية عند غنيم ريديتر. الصورة هذه وش هي هذه يا غنيم؟ هذه مواتري لله الحمد، وهذا الجمس اشتغلت عليه جددته كامل. وشاركت عليه بالمسابقه بالدرعيه بالرياض، خذيت عليها المركز الاول على مستوى الخليج كتجديد نظافة وشغل وترتيب. هذا الكاس؟ هذا الكاس عام 2016. مهرجان الدرعية 2016 المركز الاول. طبعا مو ورا. جاي من امريكا عشان يجدد هنا. الله. وترجعوا لامريكا؟ وهذا جاي من امريكا، وهذاك جاي من امريكا، واللي داخل الغرفة جاي من امريكا.